عايشة باشي، عايشة باشي، خكارة شوي كان أقولها. ها كم تسيرنا أميرة خا خا خم اه ها اها ها ها او ده امير كم يوم امير ده ياخذ زنب زي كده نازي ده امير كم يوم امير ده ما زين كده امير نازي تقول يا امير ها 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 اه شايف هذيك بلدي ها اسو اه واو واو اتا ها اه قول اجاز احمد ادوكيت اجاز لكما دخا اجاز احمد اه واو اجاز احمد ادوكيت صحيح شو